فضائح وغرائب في الجزائر. هانتوما حنا غادي تشوفوا غير بشويه، شوفوا ليا شنو كيجمعوا. كيقول لك كيجمعوا البوشونات القارورات، حنا ما قلنا والو، هادشي غير نتوما. نزيدو نشوفوا هاد الامام ديالكم مع السفيره الامريكيه. ها انتم عاوتاني شوفوا الهديه اللي غادي يعطيها، قال لك هذا امام، حنا ما قلنا والو. نشوفوا عاوتاني ها المستشفى، الفضيحه ديال المستشفى والسرجم مبلع، ما كاينش، بغيتي تشوف ما عندك ما تشوف. ها ها شوفوا عاوتاني ها انت المهرجان، قال لك المهرجان وفولاو الاقزام السبعه، حنا ما قلنا والو. زيدوا نشوفوا الفضيحه عاوتاني الاخرى. ها انتم السدود، الماء ما كاينش، الحوت هو كيموت. نزيدوا عاوتاني نشوفوا فضيحه اخرى. شوفوا هذا واش خبز، دخلنا عليكم بالله هذا خبز، هذه هي القوه الهاربه. نزيدوا عاوتاني نشوفوا شي فضيحه اخرى عاوتاني. شوف ها انتم هادو هما الحافلات ديال القوه الهاربه، هادو هما القوه الهاربه. شوفوا انتم الحافلات، هادو هما الحافلات. نزيدوا نشوفوا عاوتاني واحده اخرى، قال لك بغاو يتعاندوا مع المغرب، قال شوفوا السياره الكهربائيه اللي مصنعين، دخلنا عليكم بالله واش ما عندكمش الوجه. ها الخروطو ديالكم متبعينو من نهار نهار وانتم متبعينو. نزيدو نشوفو انتم في الطوابير وانتم في كذا وانتم في هذا، كل يوم فضائح، كل يوم فضائح. هادشي غير اللي كنشوفوه، مازال ما شفناش العجائب والغرائب. راه عندكم الغرائب والعجائب، دخلنا عليكم بالله واش عندكم شي وجه وكتقولوا حنا قوة هاربة. وسيدي انا والله الا ما لقيت ما نقول فيكم.